وحاربت إبليس اللعين وحزبه بعظم وعزم واصطبار وإمتي سيد العاج مالك وشيعت ركن الدين بعد ندامي بإمتك العليا لدى كل بقعتي ورب الورى يعطي لمن شاء ما يشاء من الضال ما لا يحاط بفكرتي يوما موضوع وأنكم حقا خليفة شيخنا أبي الفيض مولانا دفين بليدتي فأنا عند الباب جئتك راجيا بجايك عند الله تفريج كربتي شيخ الحاج عبد العزيز إسماعيل أتيتكم عبدا وضيفا وزائرا ومستنجدا بحر السخاء والعطية فلا شك أن الله خصك شيخنا مواهب لا تخفى على ذي بصيرتي فلا شك أن الله خصك شيخنا مواهب لا تخفى على ذي بصيرتي أقول لكم ما قال مفرد عصري أبو بكر المفضال كوكوي خير خليفتي أيا مكرم الضيفان إني لضيف إذا عذني المقدار ضيف للضعفتي لقد صح أن الود فيك محقق لوجه الله الأشبار البرية سيد الحاج مالك يا سيد السادات يا علم الهدى بما الورى مهما الخطوب ألمتي زوايا أبي العباس يا شيخ وسست بأمركم لله في كل بلدتي أسيدنا قلت العباد جميعا إلى الله فانقادوا بحسن السياسة سيد الحاج مالك أيا سيدي خالي وشيخي ووالدي مولاه ملاذي وحسني مرشدي ووسيلتي إلى الملك المعبود جل جلاله وأفضل مبعوث إلى خير أمتي محمد المختار نخبة هاشم سيدنا التجاني أعظم قدوتي سيد الحاج مالك كالدهر مرة بمالك للمالك سرين باب قرني يا من يريد لجنابي شمر ولا تصنع بصنح الهاتك لا غران يرث الوليد بوالدي فرضا إذا فقر الوليد بشاركي كل امرئ يحوي المنى بلقائي فلقاؤه يوما فمنحة مالكي يا من يروم بقعر بحر واسع طابع وبسابك عاج مالك
ضر الكف يا ضر الولي ضر الحمول من البرايا ناسك أجمالك سي ريبوني توفقوا بالموثق مولى ورث الإمام من الإمام بكل ما أمر الإمام من الإمام الأصدق يا من درى أنه مخصوص أمداحي بما حوت من صفات الشوق إصلاحي جلت المواني جدت المال في طلب المولى شيخا يريني في مال الوصل للماح سمام سيد الحاج مالك مولى شيخ مرب برب والد رحم شيخ وحصن حصين دون أطراح هو مالك متمالك من مالك بممالك هو مالكي فرقي كمدلج ومدلج ومعرس غاض يروح وعاشق متشرق شيخ سيد الحاج مالك وما تحرك إلا في رضا الملك وما تسكن إلا في رضا الماحي هو العلم الفقيه النبي علم كما يبقى خليفة شيخنا نهج التجاني هو البحر الخضم فلا يطام إذ الأمواج فاضت من معاني هو الصعد الرفيع وذو اقتفاء على سنن الرؤوف مغيث جاني سيد العاج مالك هو الكرم المصيل فلا يصاخى إذا رفعت على الجود اليدان هو الكرم المليء بالأطياب هو الشيخ الدليل يا الجنان سيد الحاج مالك كن بوك فأبشر يا مريد بنيل شيخي مولى فريد العصر من تحف الزمان سيد الحاج مالك وقلبي في علاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني سيد الحاج مالك مولى فدارك بالصليم يطير شوقا على طير صبابتي يا لعاني فالشيخ الحاج مقصدنا بمدحي فلا تفنى المناقب يا لعاني كما هو الشيخ المربي كل دان وقاص والقطوف لكل جاني زرت الولي الذي ما ذاره أحد إلا ويكرمه رب البريات شيخ سيد الحاج مالك زر من سرى في طريق الشكر مرتقيا على المراتب طرا والمقامات دفنوا في الفيوضات زر ملجأ العلماء زر مخزن الفقراء زر مهتدى الأمراء في كل روعات زر
سيد الغرب زر قطب الرجال زر من حرام يشفي الجالات سيد الحاج مالك لله درك من شيخ يدل على مولاه قولا وفعلا يا ابن عثمان صامس واجي أتيتو الدين يشكو وهو مغترب جانة من سدادات وعدوانا جراما